اخواني خواتي، اخواني خواتي، انطوني صوتكم، اوصل صوتكم الى البرلمان واجيب لكم علف تركي، مو عراقي ولا صيني، وهذا وعد من عندي. ما عليكم كلام القال والقيل. اجيب لكم علف بلت، اجيب لكم، تونسوا على البلت، بلت اجيب، والله يريدون بلت. انتم بس انطوني صوتكم. هدوء رجاء، هدوء هدوء شباب، الوضع ما يساعد، ترى عراقنا العظيم مجروح. اريد كلمة واحدة، صوت واحد، عشتم للوطن.